الحساب غزوان. قهر فرني. عوفوا ذكي 45,000 اهلي. خليه اخوي خليه شو منزلين هذول ب 45,000 بطل مي ب 1500 ليش؟ الدبة مال مي عارض ب 2000 وتظل عندنا اسبوع ونتنزل ب 500 كل يوم. نرجيله على شو نعناع ب 15 ليش؟ هي البابليه كلها ب 20,000. يم درغام بيش؟ والله ب 1400 يم درغام ادخنها وشنو؟ اصيح له فحم يمكن 40 مرة خطينا. عصير ليمون ب 7000 الواحد ليش؟ هو الكيلو بيش؟ ب 1400 كيلو والله امي تسوي برمضان سطلات هيك ترس. فان دام، هاي اكله اسمها فان دام، انا وصيته على ارنولد جاب فان دام المي بس اريد اعرف. كنابه ب 6000 الطعم. هسه ايش بيك؟ غزوان دافعين 45 لا تظل تحكي زايد لا حمزة تحس باوع. تاخذ الجلاسات وانا راح اخذ الشكل. كاتب ما عليكم دافعين 45. اخذ الشكل. واقفين من الاسنان ما عندنا بالبيت. خاف واحد يقول لك هذا ايش بيه؟ يقول له حلقة مزرف ما عندنا. باوع هذني اكل زم هذا المعروف. لزمه وخذ وهي تشيله وروح. لان مال 45 ادفع انه اخلي بني. لو عرفت رطل ماعون والله. لو عرفت رطل ماعون غزوان ولا طوجة. ما كيد شاري. هسه انا 45 اذا اعطيه لامي سنة كاملة تدعي لي. اللهم يوفقك، الله يخليك، الله يدخلك الجنة. 45 ادخل الجنة والله. غير يفضنا نريد نروح. معود ايش عندك قاعد؟ معود وين رايح؟ بركة الله سيعطونا ال 45 انتظروا قاعدكم. بركة انا شفت ظل يباوع علي انكسر قلبه. قاعد غزوان انتظر. بركة الله يرجعنا عليك. قوم معود خليني ارجع. 45 معود ما كسروا. قوم يلا قوم. ممكن.